السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ معاكم موني كيتشن. النهارده عملت لكم طرد الكنافة بالشوكولاتة بطريقة سهلة وبسيطة، اتمنى ان هي تعجبكم. يلا بينا نشوف عملنا ازاي. اول حاجة معانا يا بنات، معانا كوبايتين هنعمل السيرم بتاع الكنافة بتاعتنا. كوبايتين سكر اهمت، عليهم كوباية مية اهي، وارفعهم على النار، واول ما يبتدوا في الغليان هنعصر عليها عصرة ليمونة ورشة فانيليا. هنحطه على النار، نيجي بقى ونسيبه كده مع نفسه. هنجيب بقى الكنافة بتاعتنا اهي، عبارة عن معانا هو نص كيلو كنافة كانت في الفريزر. انا هفكها شوية كده اهي، بسم الله كده. مش لازم نخليها ايه يعني ناعمة، يعني ناعمة خالص اهي كده. هنزل عليها بقى بنص كوبايه سمنه بلدي اهي اهي، قلبها كويس. عايزه تحطي زبده حطي، بس انا المتاح عندي دلوقتي السمن البلدي. هنقلبها كويس فيها اهي، وبعدين هنزل معاهم بايه، معانا 3 معالق سكر بودره. قلبها كويس قوي. هي بنات انا خليتها متجانسه مع السكر ومع الايه السمنه البلدي، وقلبتهم مع بعض كويس. بعد كده هنجيب صينيه ندهنها سمن كويس قوي، هنزل بقى بيها كده وافردها كويس في الصينيه، واعمل لها جوانب من ايه على حواف الصينيه كده. نفردها كويس قوي اهي، خلي بالنا ما تبقاش في حاجه مكلكعه. بططها كويس قوي ونضغط عليها ونعمل لها حروف كده، لان هي ايه عامله زي الطرد الايه، نعملها زي الطرد بالظبط اهي. نفردها كويس ونعمل لها ايه حروف كده اهي، خليها متساويه على قد ما نقدر. عندي كوبايه بقى وكده اضغطي بيها اهي كده، ونطلع نعمل لها ايه زي جوانح كده اهي. اضغط بيها بكوبايه كده او باي حاجه عندك اهي عشان تبقى مستويه. ممكن كده اهي ماشي فيها على طول كده، كوبايه هتساوي لي ايه، هتخليها متساويه. بصوا يا بنات اهي بططتها كويس قوي وعملت لها جوانب، فردتها كويس قوي في الصينيه. لو عندك بقى الصينيه بتاعت الطرد بتبقى طبعا احلى، بس انا مش عندي وهعملها ايه في صينيه البيتزا كده اهي. بصوا خلاص هي كده خلاص جاهزه. هنحطها في الفرن في الشبكه وعلى درجه حراره 200. اول ما تستوي يعني من الجوانب كده هنشغل الشوايه على الوش ونشوف الخطوه اللي بعد كده اهي يا بنات اهي. بصوا شكلها جميل وروعه ازاي. هعمل ايه بقى؟ طبعا السيرم اهوت انا عملته، هنزل بقى كده اهي ايه اهو كده، بعدين اوزعه فيها. ما ننساش ان احنا هنحط شوكولاته، فطبعا ايه بسم الله الرحمن الرحيم عشان ما تبقاش معسله قوي يعني اهي. نوزعها كده. هنعمل دلوقتي يا بنات الصوص الشوكولاته. معانا شوكولاته خام اهيت، انا قطعتها كده عشان تدوب معانا بسرعه. ومعانا علبه كريمه سيحتها يعني سخنتها عشان تسيح لنا الشوكولاته. معلقه زبده وذره ملح. اول حاجه بقى كده هنزل بالايه بالزبده، هنزل بالكريمه. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزينها ايه تسيح الشوكولاته كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهو يا بنات. بصوا بيدوب معايا اهوت. هنزل بالزبده والملح عشان يدوبوا معانا برضو، ندوبهم كويس قوي عشان الزبده بتدي طعم وبتدي لمعه للايه للصوص. قلبها كويس قوي بقى
احنا حاطين يا بنات ذره الملح عشان تعادل نسبه ايه، ما تبقاش الشوكولاته تبقى مسكره قوي يعني، عشان كده حطينا ذره الملح اهي. هندوب القطعه اللي فاضله، بعد كده ننزل بيها على الايه الطرد بتاعنا. اهي يا بنات كده الصوص بتاعنا جاهز. طبعا انا قلبت الصينيه بتاعتي، قلبتها بالراحه جدا. هنزل بقى بالصوص بتاعي، بسم الله الرحمن الرحيم اهوت. وزعوا بقى كده في الايه، في الكنافه بتاعتنا. هي بنات نوزعها كده، بصوا كده كويس قوي كده بالراحه. كده تمام. هحطها بقى في التلاجة تسقع شويه، وبعد كده ايه نزينها مع بعض. يا بنات بصوا حطيته في التلاجة شويه، احنا بقى نزينها كده زي ما انت عايزه بقى تزيني كده اهي يا بنات. انا زينتها بطريقتي بقى، كل واحد بيزينها بالطريقه اللي ايه اللي هو حاببها. اتمنى طريقتي تعجبكم، ما تنسونيش في اللايك والسبسكرايب، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.